Hi، أنا اسمي روي رياشي، أنا ال winemaker وال master distiller برياشي Winery and Distillery. نحن بنصنع 11 نوع نبيد مختلف، وبنصنع أول Lebanese single malt whisky اللي هي أثير، وكمان بنعمل جينيبيوم اللي هي aromatic craft gin، و also بنعمل عرق وبنعمل craft liquors. انضمينا نحن ل Lebanon Trade Gate اللي هو online platform بيسوق للسوق المحلي وبيسوق كمان، واللي هو اهم، لل international community. So في كمان عنده export angle اللي هو بيميزه عن بقوة online platforms، و hopefully فينا ناخد الماركات اللبنانية ونعمل لها exposure عالميا، وبينحط لبنان على الخريطة العالمية تبع المشروبات. Cheers.